Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. صحة رمضانكم une autre fois. تصوموا بالصحة ولهنا. احكوا لي، غلبكم شوية رمضان ولا غلبتوه؟ انا pour le moment الحمد لله يا ربي، اليوم جاز هايل، خفيف ظريف، توحشناه يا البنات وعنده بلاصة وحدها في قلبنا. انا اليوم جيت نبارطاجي معكم التحضيرات اللي درتهم بمناسبة شهر رمضان الكريم. الحاجة الاولى اللي بديت بها، شريت هاد الطقم الصالات. شوفوا لي شحال شباب، خيرته في هاد la couleur، لقيت عنده trop de couleurs، انا خيرت هدايا، عجبتني هاد la couleur. شريتهم بجراح 100,000 وشريت معاه هاد الطابيه تاع صلات. J'ai essayé نشريها في la même couleur، هكا يجوني assortis. لقيت هادو، ما لقيت، يعني j'ai pas trouvé beaucoup de choix، لقيتهم داو كلش، قعدوا هادوما. شوفوا لي شحال كبيرة يا البنات، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. دوكا يا البنات لحقنا ل mon coup de cœur، la commande اللي درتها ولحقتني. نشوفوا واش كاين داخل. J'ai commandé هاد الكتاب تاع رمضان، هكايا j'organise bien les idées ديالي، j'organise bien ma journée، هكا j'essaye de profiter من chaque instant في la journée ديالي. شوفوا ليا البنات شحال منظم. Je pense le truc اللي درتو ما ندمتش عليه، راني فرحانة كي لحقني وفرحت كي لحقني اليوم، كنت خايفة يلحقني غدوه. La première partie تاع الكتاب تبدا كامل بالادعيه والافكار، افكار الصباح، افكار المساء، افكار النوم. وهاد l'idée بزاف عجبتني، هكايا ما تنساوش يا البنات. وفي هاد الفهرس تاع الايام اللي نقراو فيهم القران الكريم، كل ما نكملوا سورة نروحو نكوشيوها. Après تلقاو فيه قسم التحضيرات. انا التحضيرات normalement درتهم كاع، ما حاش نكتب فيه quelque chose، و à chaque fois كي نكتب فيه je vais partager avec vous. Après جينا la partie اللي على جالها شريت هاد ال planner، اللي هي كل نهار نكتبوا كاع الاعمال اللي قمنا فيهم في la journée، هكا ما نساوش. فيه تاع الصلاة، après فيهم مهاماتنا اليوميه، وهاد العفسة بزاف مليحة يا البنات كي ديروا to do list، هكا ما تنساو والو. فيه الحسنات، وفيه كي تقراو السور شحال قريتو، وفيه الادعيه، وتقيموا نفسكم كامل كي تخلص la journée. وما تكملوا 30 يوم تلقاو هاد الصفحات تاع تقييم النفس. وهاد الحاجة عجبتني بزاف، هكايا كل عام ان شاء الله لازم نحسنوا من روحنا اكثر من العام اللي فات. ان شاء الله même رمضان نقعدوا بهذاك le rythme تاع رمضان. وهنايا دارتنا la partie تاع تحضيرات العيد، ان شاء الله نكونوا ملحيين منا لهذاك النهار ان شاء الله ونكتبوا فيه. و j'ai commandé مع هذا تاع ال shopping list، باش قبل ما نخرج نشري نكتب كامل واش حنشري، هكايا نشري le nécessaire اللي نسحقو وبال budget، هكا باش j'essaie اني ما نصرفش بزاف دراهم. ان شاء الله يساعدني ونولي نعرف comment je gère هذاك le budget ديالي. تكتبوا لي في les commentaires نتوما واش حضرتوا لشهر رمضان، واش درتو، est-ce que le genre اللي تدخلوا الكوزينة، ولا le genre اللي غلبكم رمضان ما ديروا والو، ولا le genre اللي تفشوا في الدار وهما يديروا لكم كلش. Après كاي فتاة جزائرية نروحو ندخلوا للكوزينه، le charme هنايا اللي نتعلمو نسيو نبدعو شوية. انا j'ai commencé ب l'organisation تاع الخضرة ديالي، سيت نحطهم كامل هنايا في السلات. الخضرة اللي تتمسح مسحتها، واللي تدخل directement ال frigidaire، ال frigo دخلتها. Après هنا رحت نطلع في الحشاوش تاعي اللي شريناهم. هنا سيت نقي لهم كاع، نحي لهم هذاك الحشيش اللي صفر وكامل، ونحيت لهم هذاك الوسمو التحتاني، ودرتهم انا داخل des papiers باش نديرهم في الفريجيدير. قولوا لي نتوما البنات كيف تحتفظوا بالمعدنوس والنعناع باش يقعد لكم فريشكا. Après هنايا وريت لكم طاجين الحلو اللي دارته لنا ماما يا البنات، خرج واو grave هايل. هاي دارت لكم la recette في la chaîne ديالها، اللي حبت تسيه تدخل عندها. Après هنا دورتها اطياب، بديت ندير لكم الشربه فريك. نتوما team شربه فريك ولا شربه vermicelle؟ حنا نموتوا على شربه فريك، وال vermicelle c'est rare وين نطيبوها. انا درت الوصفة تاع ماما ونطيب كيما كي طيب ماما، donc جميع وحده حبت تتعلم ولا elle veut profiter l'occasion ولا تدخل la chaîne تاع ماما، هاي حاطت لكم كاع les recettes. انا au début قليت اللحم ديالي، après زدت له البصل، خليتهم يتقلاو bien، après درت les épices، طوماطيش مع سنيناتهم، خليتهم يتقلاو كامل مع بعضهم. Après رميت هذاك الفريك ديالي، رميت له شوية ماء، خليتهم يحبطوا شوية ومرقت على ضربه. كل وحده فيكم البنات قلنا هما كيف يطيبوا شربه فريك، و est-ce que طيبتوا اليوم شربه فريك ولا طيبتوا شربه vermicelle. قولوا لي même est-ce que دخلتوا للكوزينه وواش درتو. انا اليوم هنيت ماما، انا طيبت وانا درت كلش، donc تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر تشوفوا واش حضرت. درنا الدالة انا وخواتاتي، كل خطره شكون طيب، وماما genre à la fin de la journée تمدلنا une note. ماما خليت الشربه تاعي تطيب بعقلها، هنا رحت درت لهم طاجين زيتون، وهنا كنت ندير في la farce تاع البوراك، درتو بال dinde hachée ودرت له زيتون و fromage. هنايا كنت ندور فيه. البنات اللي حبت يخرج لها البوراك تاعها شباب تزيرو مليح كي تكون تدور فيه. Voilà كيف خرج لنا. هنايا قليت les frites وحطيت لهم طابله. شهيناكم في الجنة يا البنات. هذه هي الطاولة المتواضعة ديالنا. كل وحده تقولنا في les commentaires هما واش داروا وتشارك معنا الافكار، هكا نتشاركوا كامل الافكار فيما بيناتنا. البنات، ماما مدت لي 9 sur 10 على الشربه، قالت لي نمد لك نقص لك un point puisque مخصوصة شوية ملح. هكا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo ديالنا يا البنات. صيام مقبول، صحة سحوركم وصحة فطوركم، ونتلاقاو dans une nouvelle vidéo ان شاء الله. Je vous aime، نحبكم، bye bye. ما تنسوش تبارطاجيو معايا vos journées، تخلوا لي plein de commentaires.